سلام حبابي، وليت ليكم مع أجواء العيد مع الفرحة والبهجة. فوالا اليوم حنديرو سلطانة المائدة، البقلاوة بيان سور. نقول لكم البقلاوة اللي لازم تكون في المائدة الجزائرية، لازم تكون في الأعياد ديالنا في الأفراح. هذه لا ميثود اللي حنديرها لكم اللي تري فاسيل افير، تعودوا ديروها وتخرج لكم روعة. Suivez mes étapes, étape par étape. Restez avec moi. Donc voilà, pour préparer البقلاوة تاعنا لازم لنا 4 mesures تاع لا فارين. انا خيات هاد الشوب، انا حندير سنيوه صغيره تاع تجيني 24 حبه بقلاوه. دونك نقيس هكا 4 mesures de farine. لا dernière mesure نديرها نص، ولو ريست نديرو مايزينا. دونك 3 كيلات ونص فارينه ونص كيلة مايزينا. فوالا نجوزوهم كامل نغربلوهم هكا. دونك بعد ما غربلت لا فارين تاعي نديرلها لا بنسي دو سيل تاعي هنايا، نحركوها بيان هكا. فوالا ونزيد دوكا اون بتيت كويير تاع لا فاني اون بودر، نزيدو نحركوها كامل هكا. المكونات كاع الجافه نحركوهم كيف كيف. دونك درنا الملح، درنا 3 كيلات ونص فرينه، نص كيلة مايزينا، اون بانسي دو سيل اي لا فاني. فوالا اونتر طون ليدام ديالي هذاك لازم يبرد لي بيان، enfin يقعد شويه دافي. نحفرلوه هكا شويه فوالا باش نخليلو لا بلاص. نحط الكيله تاعي تاع ليدام، هاي ليك الكيله، هاي ليك حتى دفقت. فوالا ونزيد عليها حبه تاع البيض. هاي ليك نسيو نحلكوها هكا بلا فورشيت، نحركوها بيان هكا باش ما ديرليش لي غرومو في لا فارين تاعي هكا. ونقعدو نحركوها، نخلطو كلش مع لا فارين غير بالعقل هكا. فوالا غير بالعقل نمو لاباط تاعنا. فوالا هكا كي نلمو بيان ليدام مع لا فارين، انا نكمل نديرها نشمخها بالمزهر. اللي عنده اون غروند كونتيتي يدير نص مزهر نص ما. فوالا هذه هي. دونك فوالا دخلت لي دام ديالي بيان في هذيك لا فارين تاعي، هاي ليك لميتها بيان. دوكا انايا نلمها، درت كيله تاع المزهر. درت انايا جي في ان ميلونج تاع المزهر مع الماء باسكو المزهر ديالي لي بور. دونك نتوما الا المزهر ديالكم خفيف تقدروا ديروا غير المزهر وحده. تلموها، تسيو تدخلوا بيان المزهر، تلموا كاع لاباط تاعكم، ما تعجنوهاش، يسي تلموها برك. فوالا هكا تجيكم سهله، تجيكم هشه تانيك، تجيكم تانيك في الحلان تجي تري فاسيل، ماشي كيما زمان كنا نديروها بهذيك لاباريي تو. هذه نحلوها غير بيدنا. دوك تشوفوا لو غاست تاع لا روسيت يجيكم، تشوفوا بلي البقلاوه فينالمون ماشي سهل، ماشي واعره. فوالا ماشي واعره باش نديروها. انا كنت زمان كي تجي بقلاوه تجي واو، لي مامون ديالنا سي با نو. جامي ما كنت نظن ان جور نعود ندير البقلاوه. ومن بعد بديت نتعلمت درتها انايا بلاباري تاع البقلاوه هذيك اللي تحلنا مي متعوبه. حنا كنا زمان نديرو بسنيوه تاع الميترايتو، ما نجيو نكملوها غير بالسيف. ومن بعد كي شفت هاد لا روسيت تعلمتها، الي سوبرب، هايله، تري فاسيل اي تو. دوك تجربوها كامل معايا ان شاء الله في هذا العيد. فوالا قعدوا معايا نلمو لاباط ونولي ليكم. دونك
هاي لاباط ديالي جات هايله. نحطها انا في البلان دو طرافاي باش نكمل نلمها. فوالا بعد ما نلمها نديرها في الماء اليمونتير، نخليها تريح 1 اور دو طون، 1 اور دو طون. ومن بعد كنا نوزنوا العجينه ديالنا شحال تواسي شحال فيها، ونقسموها اون 12 بولات هكا باش يجيو 6 من تحت و6 من الفوق. فوالا دونك فوالا بعد ما ركحت لي لاباط تاعي تاع البقلاوه نحيها هنايا. فوالا قلت لكم نقسموها اون 12 بولات صغار، كل بولات نغطيوها بالفيلم اليمونتير، نخدموا بزويجه. دونك انا باش نقسمها تقدروا اللي عندها ميزان في الدار، انايا اليوم جو في نقسمها معاكم نتوما باش تشوفوني اللي ما عندهاش الميزان في الدار كاسكو جو في نديرها هكا خبيزه، نديرها خبيزه غير هكا. فوالا ونسي نديرو هكا كيف كيف ليبيسور اي تو، ما نحلوهاش بزاف. ونقسمها هذه نقسمها اون دو، هذه نقسموها اون 4. قلت لكم اللي ما عندهاش ميزان الفي دو لا سورت هكا دو سيت مانيير. هنايا اون 3 بيديو كاع لي بولات ديالي كيف كيف. دونك فوالا قسمت الخبيزات ديالي قلت لكم اون 12. ناخذ بالوحده هكذا نعجنوها شويه ونديروهم يجيو براتيكمون كامل كيف كيف كاع لو ميم بوا. فوالا هكا نديروهم خبيزات ونخليوهم كل وحده نديروها في الماء اليمونتير هكا باش ما تنشفلناش لاباط. وحنا كيفاش نخدموا البقلاوه تاعنا قلت لكم نحلو بزويجه 2 بولات او ميم طون، نديروهم بالمايزينا. دوك نشوفوا كاع لي زيتاب انصامبل. قلت لكم البقلاوه تاعنا اللي كنا نشوفوها تري ديفيسيل افير، تشوفوا باللي سي ان جو دونفون، سهله بزاف هاد الطريقه. ماشي كيما زمان كنا نديروها بالاباري تاع الحلاليت تاع البقلاوه، هذيك لاباري هذيك واعره البرون بوكو طون اوسي. بهديه طلعيها وحدك. زمان كنا كي نديروا البقلاوه لازم 2 بيرسون، وحده تحل معاك وحده، يعني tu peux pas la faire toute seule. دوكا نو، دوكا ديري البقلاوه ديالك ديريها وحدك سون لا 2 بيرسون. شوفوا كيفاش جاو الخبيزات كامل كيف كيف. فوالا نحلوهم هكا نديروهم نوجدوهم حنايا. فوالا هذه هي لاستوس، ونكملوا لا روسيت انصامبل. ريستي افيك موا حبابي. فوالا دونك فوالا وليت لكم بور لو مونتاج تاعي تاع البقلاوه. هام لي بول ديالي راهم واجدين. عندي المايزينا وجدتها تانيك، عندي زبده دايبه، وجدت انا دهنت لو بلاطو اللي حندير فيه البقلاوه وجدتو كانا. اون فا كومونسي دركا نحلو 2 بول انصامبل، والاخرين نخليوهم دو كوتي pour laisser un peu d'espace. Voilà. نخليو هاد دو كوتي. ندير شويه مايزينا في لو بلان دو طرافاي ديالي. قلت لكم نحلو غير بالمايزينا. نديرو 2 طبقات انصامبل، 2 بول انصامبل نحلوهم وحده على وحده. كنا قادرين نديروهم كامل انصامبل لي 6، بصح انا جو بريفير نديرو زوج وندير عليهم الزبده، نزيد نحل زوج ونزيد ندير عليهم الزبده حتى نكملوا كاع التوريقات تاعنا. شوفوا كيفاش نخدم. نحلوها هكذا نحطوها دو كوتي. فوالا نزيدو نحلو لا دوزيام تاعنا كانا. دونك زدت حليت لا دوزيام كيف كيف هايليك.
نحطو لا بروميير على لا دوزيام. لازم يجيو براتيكمون كاع في زوج كيف كيف هكذا. نزيد نحل هذه شويه باش تجي عليها، درت هذه شويه كبيره. فوالا هكذا. فوالا ندير لا مايزينا بيناتهم entre les deux feuilles هكذا، ونسيو نحلوهم لي دو en même temps. دونك فوالا هاكي هاملك لي دو انصامبل، نحلوهم au ماكسيموم، تولي ورقه وحده هكا. نحلوها لا ديمونسيون تاع السنيوه تاعنا هكا. فوالا دونك فوالا راني حليت هادوك زوج وريقات ديالنا دو بول، نديرو ليهم هكذا، نحطوهم في السنيوه ديالنا. فوالا نسلموها بيان هكذا. on va beurrer، نخدمو الجوانب بيان، في اتونسيون. فوالا هكذا، ونكملو حتى نكملو هادوك لي سيبول اللي عندنا. دونك زوج بزوج اون بور لازم ديالنا طبقات حتى وين نكملو كامل. فوالا دونك هاي لك الطبقه الاولى، اون فا بيان بوغي. اونفا الطبقه هما زوج طبقات يا اخي، كاين دو بول لصقناهم اون ان وحليناهم هكا. اون فا بوغي ونزيدو دو واحد اخرين حتى نكملو لي 6 كامل، ونديرو نوجدو الحشو انصامبل. فوالا انا الحشو تاعي اليوم حنديرو عندي جوز وعندي شويه لوز. فوالا ندير جوز ولوز ان شاء الله. نتوما تقدروا ديروها بالحشو اللي عندكم، باب الكاوكاو تجي مليحه. برك الواحد يفو يحمص بيان هذاك الكاوكاو باش يجيكم بنين، يعني مكسره اللي ديروها يفو ميو الواحد يحمصها باش تجيه بنينه، تزيد تطلق الذوق مليح. فوالا نحطوها دو كوتي. نزيد ندير بو دو مايزينا انا في البلان دو طرافاي تاعي. فوالا وندير لي دو بول. هاي ليك، ما تخافوش من المايزينا، يعني المايزينا ما تورق لكم بيان لاباط تاعكم ويدير لكم ان فويطاج شباب بزاف، وزيد الفو فاسيليت لا طاش. البقلاوه ولات فريمون سهله بهاد لا ميثود. زمان كان الحلان يتوب هذيك لاباغي سيتي ان بو ديفيسيل، دروكا لا الحمد لله. فوالا نزيد نعاودو العمليه كما درنا من قبل هكا. هكا وحده ندير لا دوزيام باغي. هاديك نحط لي دو كيف كيف. هاي ليك هكذا. فوالا ونحلهم، نعاود العمليه كما درت من قبل. فوالا لي دو ميم طون هكذا. ما تخافوش ما تتقطع لكم لاباط، ما والو، تجيكم مخالفه، تجيكم بالطبع. فوالا عاودوا العمليه للمبتدئات، عاودوا غير بالعقل، ما تتقلقوا ما والو. لاباط تاعكم راهي بزاف شابه، ما حاجه تتقطع لكم، ما تخافوش. فوالا نسيو نحلوها كما حلينا الاولى. فوالا شوفوا لاباط شحال هي شابه، لي لاستيكي. فوالا دونك فوالا كملنا الطبقه الاخيره، راني حطيتها هنايا. دوكا نروحوا للحشو.
انا درت قلت لكم لوز وجوز، ما نحيتوش بزاف، خليتوه هكاك شويه حرش. دونك عندي هنايا درت 2 كيلات لوز بكيله زوج كيلات لوز بكيله جوز، وانا ندير كيله سكر. فوالا هكا نقص شويه دائما، ندير مغرف قرفه. نحب بزاف ريحه القرفه. بو موا هاد لي غاتو كامل لازم تجي فيهم ريحه القرفه. فاسيتان كل واحد كيفاش يحب، مي ريحه القرفه كمام الغاز توجور تقليديه. كي تشمي ريحه القرفه شمي ريحه حاجه حلوه، ريحه حاجه ان بلا تراديسيونيل. فوالا نحب بزاف انا ريحه القرفه. ما نشمخوهاش بزاف، نشمخوها غير شويه، نخليوها هكا. نحرك بيان السكر معاها. نشمخ هنايا، نحط شويه ما زهر، نلمو بيدي هكا. قلت لكم ما نشمخهاش بزاف، نخليوها مرمله هكايا باش ما تعجنليش. فوالا كنزيد شويه هنايا سيتو هكا تجيني. نسيي ندخل بيان السكر مع هذاك باش يذوب لي السكر مع الماء زهر هكا. قلت لكم البقلاوه هذه اللي تري فاسيل افير، ما تشدلكمش بزاف وقت، ماشي كيما تاع زمان. الواحد دوكا ما عادش يخافها. انا كنت زمان كي نديرها لازم يكون معايا اون دوزيام بيرسون، جامي نديرها وحدي. مي دركا راني نطلع لسنيوات سنيوات تاع بقلاوه توت سول، دونك ما عادش نرهبها. فوالا شوفوا كش جاني هكا، ماشي مشمخ بزاف. فوالا نحطوه فوق البقلاوه تاعي. دونك بعد ما كملت حطيت الحشو تاعي، اون فا باسي لي فوي اللي يجيو من الفوق. قلت لكم نزيدو نديرو 6 من الفوق، 6 بقات. نديرو لا ميم ميثود. دونك فوالا راني درت الطبقه الرابعه. جو في بوغي هكا. مور ما نكمل نبوغي نزيد ندردر عليها المايزينا. قلت لكم بور لو فويتاج. دوكا عادو البقلاوه كاين اللي يديروها زمان كنا نديروها حنايا مقروطات، ودوكا عادو يديروها لا بلوبار عادو يديروها كاري باش تجيهم ديجا سهله وما يطيحوش بزاف فيها لي شوت تاع لي كوا. عادو يديروها بسنيوه كاري بوغ ايكونوميزي تانيك، ويديروا لها يقطعوها اون كاري باش هكا تخرج لهم حبات بزاف خير من قرطات. قلت لكم بعد ما نجبر ندير المايزينا هكا، ندور عليها كامل المايزينا باش تجيني لاباط تاعي تاع الفوق فويتي البقلاوه تاعي. فوالا اون فا تيرميني لا ديرنيير. دونك فوالا كملت الطبقه الاخيره. شوفوا شحال جات شابه لاباط. فوالا دوكا نحيو كامل الاطراف هادوما بالموس غير بالعقل. فوالا نحيوهم. دونك فوالا راني كملت، قطعت كاع هذيك لي بوردور ديالها. دوكا نروحوا للتقطاع. حنا قلنا نقطعوها من قرطات صغار. دونك l'astuce c'est faire couper en 4. Bon, restez avec moi, on va voir ensemble. دونك فوالا كيفاش درت انا باش قطعت. مازال ما كملتش، قطعت درت غير لو شيما من الفوق. دونك الورقه الاخرى برك اللي راني مطراسيه فيها كاع لو شيما تاعي. انايا خيرت انايا هاد لا سباتول درتها كيما مسطره.
سطرت بها باش يجيوني كاع المقرطات بريسك باغي كامل. تقطع تاعها ماشي ساهل، ما نكذبش، ماشي كيما كتجي كاري، مي بصح تجي شابه بزاف. دوكا انايا ندوز عليها بالموس الكبير، نقطعها بيان، نزيد نرشق عليها اللوز، ونزيد من الفوق كامل نزيد ندير لها الدهان. ريستي افيك موا. دونك فوالا البقلاوه ديالي راهي واجده، رشقتها باللوز. دروكا نزيد نجوز عليها دو بور، فوالا نجوز عليها لو بور، نخليها ان كار دور. entre temps نحط لو فور ديالي ابري شوفي، نحطها لداخل ابري شوفي à 180 دوغري. نقعدو غير نعسوها تحمر لي من التحت، طيب بيان من التحت، تفيقوا لها باسكو لي بوردور هنا يحمروا. نزيدو نشعلو لها من الفوق، تجي روعه، تجي مخلفه ان شاء الله يا ربي. restez avec moi pour la suite. كما قلت لكم البقلاوه سخونه ونعسلها بعسيله بارده. دونك فوالا عسلتها معاكم، شفتوا كامل لي زيتاب انصامبل. انا بهذه السنيوه نخليها اون نوي كومبليت هي تشرب العسيله تاعها، ونقطعوها ان شاء الله انصامبل. قلت لكم بلي لا روسيت اللي تري فاسيل بلا مايزينا، وزيد لو ريزولتا الي اكسيلون. اون سو فوا دومان ابري 12 ان شاء الله، ونقطعوها انصامبل. دونك ختمنا حلوتنا كامل بالبقلاوه. شوفوا البقلاوه كيفاش جاتني، جات ما شاء الله. لو فيتاج ديالها جا شباب بزاف، اللي تي تري فاسيل، اللي شفتوها كاع معايا. دونك الحلوه تاع العيد درناها كامل انصامبل. ان شاء الله vous avez apprécié. وإلا عجبكم mes recettes, n'oubliez pas de me liker. وإلا vous n'êtes pas encore abonné à ma chaîne, je vous invite à le faire. نقولكم صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير. À bientôt pour des recettes faciles à faire de Ness.